One Piece عمك، عمك One Piece، One Piece يا عم الانميات، One Piece يلي حلقاتك ترندات، One Piece يلي مولع فوانيس، One Piece يلي حط الانميات في الكيس، One Piece يلي معيش الانميات في كوابيس، One Piece يلي مسيطر على كل الشاشات، One Piece عمك، عمك One Piece اللي حط الانميات في الكيس. اودا مؤلف One Piece لازم ياخد اوسكار على One Piece، لأنه من 1998 سيطر على كل المجلات. هذا هو One Piece، One Piece عمك، عمك One Piece، ولا تقول لي Attack ولا Hunter ولا حتى ناروتو. One Piece عمك، عمك One Piece. الجوكر وزع وغنى وأنا كتبت كلامنا، اوعك تنسى.